وبسم الله نبداو بالحلقة ديالنا ديال اليوم. واحد هذه من دوك المساطر او من القضايا المشهورة ديال الشرطة القضائية ديال سيدي قاسم. واحد السيد فلاح، السيد ميسور لاباس عليه، كرا واحد الضيعة من الدولة. كان دوك الضيعات ديال لاصوديا وداك الشيء تيتكراو، وباقيين تيتكراو ديال لاصوديا ديال الدولة، تيتكراو ديال الاوقاف، تيتكراو. كرا واحد الضيعة، وهذيك الضيعة كان على واحد الاساس، وهو انه يدير فيها الخلفان الحواله ويوجدهم لعيد كبير. فعلا دار شي 120 حولي من نوع السردي، دارهم ديك الفيرما، وخص ليهم العلف ديالهم والماكله ديالهم وكاع المنتوج ديال ديك الفيرما، من نباتات وربيع والحشائش وداكشي كان تيستعملهم كعلف لديك الحواله. فهاديك الفيرما ديال لهم واحد المكان خاص بهم دوك الحواله، ما تيخرجوش شي للرعي، تيبقاو غير تما في الكوري كما غنقولوا. دار واحد جوج د الحراس، واحد تيأس من 6 الصباح حتى 6 د العشية تياكل تما وتيجلس تما، وواحد تيأس بالليل من 6 د العشية حتى 6 الصباح، جوج ديال الحراس. هاد الحراس عندهم الكلاب ديالهم، واحد 3 الكلاب عزكم الله، ودير لهم واحد الاماكن ديالهم فين تيرتاحوا وفين تياكلوا، وتيسدوا داك الكوري، تيسدوا عليهم الداخل، تيسدوا عليهم، وتيبقاو مع دوك الخرفان شادين واحد الجهة بوحدهم. اليوم غدا الامور غادا مزيانه. السيد مول الفيرما اللي غنسميوه الحاج تيجي ديما يشوف المسائل ديالو، يشوف الفيرما ديالو، يطلع على الخلفان اللي عنده. الخلفان سمانو من قرب العيد، سمانو ولاو خلفان اللي كما تنقولوا تيجروا العين، وبعض الناس تيجيو تما معاه او تيجيو شي زيارة تما للفيرما، تيقولوا غادي نشوفوا الحولي من عند السي الحاج، غنشوفوا الحولي من عند السي الحاج، كلهم تيهضروا على الفيرما ديالو هذيك الحوالي اللي عنده تبارك الله. وكان متبعهم بالطبيب البيطري ومتبعهم بالعلف كما قلنا، العلف مزيان والعناية التامة. هذاك الحاج كانوا عنده ولادو تا هما بعض المرات تيجي واحد فيهم تما يتفقد الاحوال ديال الفيرما وديال الحواله، يهضر مع العساسه، يهضر مع الخدامة، دوك الخدامة اللي تيعلفوهم، كاين واحد جوج خدامه تيعلفوهم وتيوكلوهم في النهار، تيمشيو بحال في العشية. واحد النهار صباح العساس ديال الليل مكتف، ساد لي فمو بالسكوتش، دار ليه يدو مقنبه مكتفينو ومكتفين ليه رجليه ومحطوط في واحد الجهة ومضروب في راسو، عنده واحد الجرحه في راسو، والخلفان ما كاينينش. اللي اكتشفوه هو العساس ديال الصباح، شافوه هكاك حل على فمو باش يتنفس وخلاه كما هو، خاف يحلوه، خاف يتحمل شي مسؤولية، ولكن مشى تيجري علم الحاج، وجا الحاج هو وولادو وشافوا الراجل مكتف وقال الحاج خليوه، تيجيو للدرك الملكي. جاو للدرك الملكي حلوا الراجل، الخلفان مشاو، كاين علامات ديال الخلفان منين دايزين، ولكن دايزين ورا ديك الفيرما من واحد الجهة ودايزين واحد الواد وما عارفين داوهم دوك اللي سرقوهم. هذاك العساس تيقول شافو مجروح، تيقول اسيدي جاو 4 دخلوا عليا، انا جالس ما حسيت بهم حتى دخلوا عليا، كيفاش حلوا الباب والله سيدي ما عرفت حتى دخلوا عليا، دخلوا عليا بالزرط واحد ضربني لهنا، انا دخت، من دخت اسيدي تلقى راسي مكتف ومغمض ليا عينيا ومغمض ليا فمي وداير ليا كذا وداير كذا كيما شفتوني. الراجل داوه المستشفى، الطبيب قال فعلا عنده ضربه في الراس وخصو واحد 3 العقدات باش يخيطوا ليه راسو ويبقى تحت الملاحظة الطبية. الدرك الملكي قاموا بجولات تما بديك الناحية كاملة، تيدوروا تيتبعوا les traces هنا وهنا، ولكن ما عرفوا شيء. هاد الغنم فاش مشات، بعض المرات تلقاو شي رويد ديال شي طوموبيل ولا شي كاميو ولا زوم في الطوموبيل ولا زوم في الكاميو، شي شاهد اللي شاف الحواله دايزين ما كاين شيء. منين دازو هاد الحواله؟ شكون اللي دار الحواله؟ 120 ديال الحواله، بزاف 120 ديال الحواله دازو، ما خصهمش غير كاميو واحد، خصهم جوج كاميونات الا غيهزوهم، ولكن ما كاين شيء. السيد لما تعافى جابوه la brigade، السيد العساس، وتيأكد وتيقول انا 4 د الناس وداك الشيء مظلم وهازين سيدي البيلات في يديهم، تيضربوا لي بالضوء في عينيا، غير ضربوني سكتوني، واحد حط عليا الموس هنايا تيقول لي تنوض غادي نذبحك، وانا سيدي كبير وانا كذا وانا كذا وانا كذا، وسيدي وكتفوني. واخا مرة مرة انا مضروب تنهز راسي، تيبان لي خدامين تيخرجوا بالخرفان من اللور ديال داك l'hangar. من اللور راه كاين واحد الباب صغير، من تما خرجوهم. وانا سيدي ما بقيت اللي بقيت انايا مجبد حتى جا العساس ديال الصباح. هادشي اللي قال السيد. الدرك الملكي بقاو تيبحثوا تيبحثوا، ولكن ما وصلوش شكون هو السارق. هنا كانت العلاقة ديال الشاب ديال PJ، رئيس الشرطة القضائية في سيدي قاسم في ذاك الوقت، كانت عنده واحد العلاقة طيبة مع الكولونيل ديال الدرك الملكي، او نقولوا رئيس ديال فرقه الدرك الملكي. كان عنده واحد العلاقة وكان صاحبو، تيجلسوا هو وياه وتذكروا هو وياه، شربوا قهوة هو وياه، كانت علاقة مزيانه بيناتهم. هذاك الكولونيل عاود القصة رئيس الشرطة القضائيه، قال له ودي اش كاين اش كاين، وقال لها انت هذا السيد 120 ديال الحواله، وراجل معروف في ديك البلاصه، معروف عند الناس كاملين، الطيبوبه ديالو والاحسان ديالو والوطنيه ديالو، معروف ذاك الراجل. وبقى ذاك الكولونيل قال لها ودي راه هضرت مع la PJ باش يديروا مجهودهم في هذه القضية هذه. الشاف ديال الشرطة القضائية قال ليه شوف، انا غادي نشوف، نحاول نشوف شي واحد ولا جوج من الناس اللي هما عندي شوية ممكنين في الشرطة القضائية ونكلفهم بهذه المهمة هذه ويبقاو معكم باتصال. ديك بحال داروا عمل مشترك. ال chef de la PJ من جا البيرو ديالو، رئيس الشرطة القضائية من جا البيرو ديالو، عيط واحد العميد السي عبد السلام، عيط ليه السي عبد السلام، قال لي شوف الله يعطيك الصحه. وهذا السي عبد السلام كان ديك الساعة مكلف بواحد الفرقة ديال بحال نقولوا فرقه الابحاث حاليا، كنت تدور في المدينة وهذا. وهذا عيط عليه قال له عافاك غادي تتصل ب la brigade la gendarmerie ويعطوك شي معلومات على الحاج فلان. عرفتيه؟ قال لي عرفتو، ذاك مول الفيرما تيربي الغنم. قال لي غنم راه داوها ليه، راه تسرق السيد، داو الغنم ديالو كلها. قال لي هذاك السي عبد السلام ودي سقط الخبر هذا، هضر ديال وسط المدينه، ولكن affaire تتعلق بالدرك الملكي. قال لي شوف مع الدراري ديال الدرك ونسمع ما عطوك شي معلومات، خذوا تلقيتوا انتم شي معلومات وتعاونوا بعضياتنا. قال لي ذاك السي عبد السلام واخا، حنا دابا نخليو الدرك الملكي في شغلهم خدامين، وغادي نرجعو حنايا الخدمة اللي دارت فرقه الابحاث، اللي غنسميها فرقه الابحاث، اللي تيترأسها العميد اللي كتكون السي عبد السلام. بقاو تيبحثوا في المدينه، تيسولوا، تيمشيو عند الكسابه وتيسولوا، تيراجعوا دوك الجدادات اللي عندهم، دوك الملفات اللي عندهم ديال الشفاره اللي مشدودين على الفرقس، اللي مشدودين على البهيم. تعرفوا بانه ديما تنقولها صحاب الاختصاص، لان اللي تيسرقوا البهيم راه ديما تيسرقوا البهيم وتيكونوا خطيرين، واللي تيسرق ال portable راه ديما تيسرق ال portable، واللي تيسرق الديور راه ديما تيسرق الديور، واللي تيسرق الموتورات راه ديما يسرق الموتورات، والطوموبيل ديما الطوموبيلات. دابا كل اختصاصه، ولكن الشفاره ديال البهيم تيكونوا خطيرين لان العمل ديالهم خطير، ديما تيكونوا مسلحين. وديما الشيء اللي عشتو انا في السلطة القضائيه، ديما تيديروا كارثه. الا فاق مول البهيم وكانوا باقيين ما خرجوش البهيم تيهربوا، ولكن الا كانوا غاديين بهم وتبعوهم راهم تيهجموا تيضربوا، تيكونوا خطيرين. وهادشي راه تيعرفوه، شحال من روح طاحت، وهادشي راه تيعرفوه الناس ذوي الاختصاص في الشرطة في الدرك، تعرفوا بان اللي تيسرقوا البهيم تيكونوا خطيرين خطيرين بزاف، انه تعرف اش تيدير. ثانيا تعرفوا بان داك الفلاح ولا مول البهيم راه تيجي حتى هو مسلح بيدو، وراه ماشي غيتفاهم مع معطيني البهيم ولا ما نعطيكم، اما تيسلتوا اما تيعاودوا يهجموا. الا كان شافوا الناس قلال واحد ولا جوج، تيعاودوا يرجعوا لهم يضربوهم، خصهم يخليهم ضاربين. والخطر في هذا كله هي من تيكون الشفار ولد القبيلة وتيحصلوا شي واحد، راه باش ما يتفضحش تيقتل، وباش ما يتفضحش يضرب واحد شي ضربه شي اهانه مستديمه باش ما يتفضحش. هذا تعرفوا عليهم هاد الناس ديال البهيم، هاد العصابات اللي تيسرقوا البهيم تيكونوا خطيرين وتيكونوا عصابة متفقين، يسرقوا هنا يسرقوا هنا يسرقوا هنا. تعرف انا واحد العصابة كان عندهم واحد خيل، عنده واحد pick-up، تيدير راسو غيشري البهيم، هو تي localiser لهم فين يمكن يسرقوا. تيمشي عند هذا السيد، بغى يشري من عنده حولي ما تفاهمناش، هذا بغى يشري من عنده عجل ما تفاهمناش، يجي لهذا الدوار يقول لهم السلام عليكم السلام، واحد السيد عنده واحد العرس وبغينا نشوفوا لا كاين شي ضروبه، واش تعرفوا شي واحد هنا يبيع هنا؟ تقول شوف فين عنده البهيم، وتيشوف الطريق وتيدرسها وتيصوبها وتيخططها، وعاد تيقول لهم اجيو، عاد تيدور النهار اللي تيجيو فيه. نهار شدينا حنا ديك العصابة شديناها، قالوا لنا اللي تيقاد لنا وتيصوب لنا الضربة وتيهز البهيم هو هذاك مول البيكوب، هو راجل شيباني، راجل شيباني. على اين بقى البحث جاري في هذه القضية هذه. دازت فرقه الابحاث، مشاو تيشوفوا، قالوا لا يستبعد. انه هادو هزوهم بشاحنه، هزوهم بكاميو او جوج كاميونات. اجي نشوفوا الكاميونات اللي في هذه المنطقة ديالنا، في هذه الجهة ديالنا، تعرضوا للسرقه. ربما بقاو تيقلبوا، ما لقاوش بان كاميو تسرق كامل في ديك الليلة ولا قبل ديك الليلة ولا هذا ولا هذا. دازوا الشاحنات والكاميونات اللي تيتكراو، بقاو تيشوفوا هذا تيكريو غير باش يهزوا عليه الرمل، هذا تيتكرا غير الرحيل، هذا تيتكرا غير شي شغالات. وهذوك هما ديال الكاميونات، واخا هما واحد المجموعة ديال الكاميونات اللي تما في المدينة ديال الكرا، حتى واحد ما تبين بانه تكرا او مشى شي بهيم او شي حاجه، لان الخبار ديال شي عند شي. حتى دوك ال courtiers ديال الكاميونات تيعرفوا ال courtiers، تيكونوا عارفين كان وحدين في الكرا، الكاميونات اللي تيتكراو او البيكوبات تيتكراو، تيجتمعوا في واحد الجماعة في المدينه، واحد الساحة خاصة بهم، وتيكون courtier تما. داك ال courtier ديالهم تيجي شي واحد: السلام عليكم، اش خصك اخويا؟ شي كاميون الرحيل كاين؟ بشعيب، اجي بشعيب كذا. تيكون عارف نهار فلان فلاني كرا فلان، هذا كرا، هذا كرا. وكنا ديما تنستغلوا المعلومات ديالهم باش نوصلوا شي طوموبيل او شي كاميون استعمل وقت السرقه. هنا ما لقاوش شي كاميون اللي هو ما تكرا ويصلح الغنم او تكره شي غنم من شي جهه. هنا ما قدهم شيء، ولكن كانوا داروا واحد البرقيات، واحد البرقيه، وخبروا ولاية الامن. ديك الساعة مش كانش ولايه، كان الامن الاقليمي ديال القنيطره اللي كان تابع لسيدي قاسم. خبروا بهذه العملية هذه، وكنا حنا ديك الساعة في الشرطة القضائية تكلفنا باش نبحثوا على الكاميونات اللي تيهزوا البهايم عندنا في القنيطره والجهة ديالنا، في النفوذ ديالنا، نشوفوا ياك ماشي كاميون تحرك في ذاك الوقت، اي شي واحد من الكاميونات قال ايه هزيت واحد الغنم او مشيت كليت واحد الغنم او كذا او كذا او كذا. ما لقينا شيء، وكانوا الاخوان تما خدامين في هاد l'affaire هذه خدامين. رئيس الابحاث اللي قلت لكم وصلته واحد المعلومة من واحد من الشاحنه، قال لي: ودي راه كان جا واحد خينا هنا تيقلب على كاميو يهز فيه البهايم، كان جا هنا جوج مرات، تيجي، جا الصباح وجا في العشيه. قال لي: فوقاش؟ قال لي: هاد السيمانة اللي فاتت. اذا السيمانة اللي فيها السرقه. قال لي: جا تيقلب بغا يهز البهايم، ولكن قال ليه ما بيناش فيه، غنسخروا شي واحد الله اعلم، ماشي عروبي ديال مثلا الجلابه ولا صافي يدو كيما دوك هما السبيبيه. قال لي: لا، درب bleu jean وهذا تيقلب. وقال شي مول الكاميونات هنا: واش تعرف فلان؟ واش تعرف فلان؟ واش تعرف فلان؟ ولكن راه كان بقى شد الهضرة مع ال courtier. شكون ال courtier اللي شد معاه الهضره؟ قال لي: فلان. هذاك ال courtier ما كانش خدام ذاك الاسبوع، كان توقف على الخدمه. لما هذاك هضر معاه فعلا، ولكن بقى جال تما باش بحثوا مع الدراري، ولكن مشاو للمحل ديالو، مشاو عنده، عرفوهم به الناس. مشاو عند ذاك ال courtier، قال لي: قول لنا واحد خينا جا لهنا بلاصة الكاميونات وبقى تيقلب على شي كاميون ديال الكرا جا عندك. قال لي: ايه، تنعرفو، جا وقلب على الكاميون الكرا ولكن ما لقاش. ولكن عدت لي انا، قلت لي فين يمشي؟ قلت له: اودي ما تلقاش هنايا، ولكن سير سيدي سليمان، داك الشباب سير سيدي سليمان. ولكن هذاك السيد قال: لا، تنعرفو هنا، تنعرفوها فين ساكن، ها فين ساكن، الدوار فلان فلاني تنعرفو. وقال لهم: ودي هذاك تنعرفو، انا حباس، راه مداوز عرفت هذاك خينا، ولكن تشديت وتعرفت معاه في الحبس. وعطاهم معلومات على ذاك السيد اللي جا يكري الكاميون، وعطاهم السكنة ديالو. الاخوان هنايا مشاو بسياره، ماشي سيارة الامن، ولكن مشاو بسيارة ديال 207 كما قال لي السيد العابد. مشاو 207 وداو معاهم الاخوان، ومشاو تما ليلا وبقاو تيقلبوا على السكنة ديال داك خينا. وذاك الدوار الا بغى ربي كما تيقولوا يطيح ولاد الحرام تيطيحهم. في ذاك الدوار لقاو واحد الشيفور ديال الكاميو. هاد الشيفور من دوك الشيفورات اللي تيجلسوا تيكريو الكاميونات، عنده كاميون، وحتى هو كانوا جاو هاد البوليس هذا اللي قاعد عنده، وكانوا حضر الوقت اللي كانوا تيبحثوا على شكون اللي عنده كاميو، كرا كاميو ديال يهز البهايم ولا يهز الغنم ولا كذا ولا كذا. تلاقى بهم تما هذا واحد القهوه، سلم عليهم: لاباس بخير؟ عرفوا الدراري ديال البوليس. وقال له: فين وصلتوا في داك الشيء اللي هذا؟ قال له: ودي حنا باقي تنقلبوا، بالك شي واحد هنايا فايت كان تيقلب. كما قلنا لكم، قالوا لي كل شيء. قال لي ال courtier، قال لنا شي واحد هنا في الدوار، حيت هذاك ولد الدوار. قال لي: فلان ولد الدوار. قال لي: راه قال لنا ودي راه جا تيقلب على الكاميون. قال لي: تصنتوا نقول لكم واحد القضيه، انا راك تغدا غنصبح عندكم. هذاك فعلا شفار، هذاك تيسرق البهيم. وهاد الايام قال ما عندي واحد الخبار، واحد فيرما هي نعتها لهم فين جات. قال لهم: ديك الفيرما راها بجنب كريتوس، راها بجنب هذا، واحد فيرما ما فيها والو، خاليه، فيها حتى شي حاجه. ماشي منسيه، غير ما مستعملاش ديك الفيرما. قال ما فيها واحد l'hangar، وقالوا الخبر بان شي وحدين دخلوا شي غنم تما ديك l'hangar. قالوا bon خصك تورينا هاد الفيرما. مشى معاهم في الليل مع تاليهم، قال لهم ها الفيرما هاد حتى دوز لها شي 7 كيلومتر تقريبا، ها منين دوزو منين دوزو، ولكن الطريق غتهد، ما بقاتش الطريق باش دوزو شي طوموبيل شي حاجه، وغتمشيو على رجليكم. تما كاين واحد l'hangar كبير، داك l'hangar شحال هو تما منسي، داو منه داك القزير وداو منه اللي سرق شحال سرقه، ولا بقى داك الشيء مهمل. ولا قال لي السيد راه كاين الغنم تما، شي وحدين جابوا غنم حطوها تما. قال لهم غداك ترى صبع عندكم مزيان. مشى السيد فحالو وشكروا على الوطنية ديالو، قال لي الله يهنيك. اذا دابا بقاو جوج حوايج، بقى داك خينا يتشد اللي هو من ذاك الدوار، وبقى الغنم نمشيو ليها. بقى واحد الاجتماع وقع بيناتهم ما بين الاخوان، واتفقوا باش يمشيو لهذوك في الليل. خبروا الشاف ديال السلطة القضائيه، السلطة القضائية هضر مع الكوري ديال الدرك الملكي، وتم واحد الاتفاق باش تكون ما بين الاخوان واحد الخطة محكمة في ديك الليل يمشيو لديك الجهه، ولكن يمشيو بلا ما يتفضحوا، لان ربما يلقاو الغنم وما يلقاوش دوك الاطراف، ربما ما عرفتي شنو يكون. خاص يمشيو ويتاكدوا بان الغنم كاينه والمعني بالامر كاينين. فعلا مشاو مستورين، ولما وصلوا لديك الطريق اللي ما تدوش شيء هبطوا على رجليهم، وكان الصمت التام وما كاين لا ضوء لا والو كما قال لي. وبقاو غاديين وكان الليل حالك، هذه حجره تضربهم، هذه شجرة تدقسهم في وجههم، هذه كذا، هما ساكتين حتى وصلوا لديك البلاصة. يعني بعد تتبان لهم ديك البركة كاينه، تيبان لهم واحد خينا خرج بال pelle تيضرب ال pelle هكاك، تيشوف شنو تيضرب ال pelle، تيخرج واحد اخر بقى تيهضر معاه، جوج الناس تيهضروا، وتيبان لهم واحد الكاميون جاي عن بعد، كاميون جاي شاحنة جاية. هنا تخباو وبقاو مخبيين غير تما في عين المكان قراب من الطريق. تيوقف داك الكاميون قريب لهم، وتيخرجوا دوك جوج من تما، تيجيو عند الكاميون، تيقول لي غير زيد راه عندك الروايات كبار اصاحبي. تيقول لي لا سيدي خرجوا، غتخرجوا البهايم هنا. تيقول له غازي تما صاحبي، وغازي راه ما غتهرق ما والو، وغازي حنا معاك غازي. هادوك جوج طلعوا مع داك مول الكاميون، وبقى الكاميون غادي، وبقاو الاخوان غاديين تابعين الكاميون في الظلام، غاديين تابعينه حتى دخل داك l'hangar، توقف l'hangar ودور الكاميون. هنا تبين بانه هناك شخص ثالث دخل في البراكه، خرج قال لي واش غديروا من هنا؟ خصو يدير marche arrière، ما يدير marche arrière كذا كذا. تصاوب واحد خطه محكمه، ضربوا في عين المكان، وقعوا عليهم القبض. كل جوج مشاو لواحد او اللي ثلاثة مشاو لواحد، وشدوهم الكاميون. تلقاو الحواله باقيين تما، الخرفان كلهم باقيين تما، 120 ديال الخرفان مزاحمين في داك l'hangar تما ديالهم. شدوا هاد خياتنا هادو وجابوهم. بقى واحد اللي ما تشدش، ما كانش معاهم ديك الليلة، ما تشدش. حتى داك ولد داك الدوار اللي مشاو من اجله لقاو معاه هذوك الثلاثه، والحمد لله ما مشاوش لديك الدار ديالهم، كون تحرقوا، كون مشاو للدار ديالهم، الدار ديالهم ما غيلقاوش تما، هو غيقول لي راه جاو عندك كذا كذا، غير البوليس يقدوا يهربوا. واش قضينا حقيقة لا شدينا الخرفان ودينا مولاهم مزيان، ولكن اش قضينا الا ما شديناش الشفاره؟ اللي تيهم البوليس والدرك تيهمهم الشفار اكثر من المسروق، تيهمهم الشفار القاتل اكثر من المقتول، المقتول تقتل تيهمهم القاتل. الشفاره هاي كاع لقينا شرق دار ولقينا الاثاث كامل، فينا هو الشفار؟ الا ما شديناش يعاود يدير الاولى والثانية والثالثة. على اي شدوهم وداهم la brigade ديال la gendarmerie. هاد العملية هذه المختلطة اللي غنقولوا ديال الدرك وديال البوليس تخبر بها السيد وكيل الملك كامله. قال له ودي ها شوقع ها شوقع، اش درنا اش درنا اش درنا اش درنا. هو تعرف داك العميد الشرطة تعرفو وتعرف الكفاءة ديالو، وقال لي تجي عندي، وجا عنده قال لي نتوما اللي غتشدوا هاد l'affaire، نتوما بديتوها، تحركتوا نتوما الاولين ولقيتو، اذا عندكم معلومات تاع داك الرابع اللي باقي هربان، عندكم بزاف، ولكن غتكملوا هاد l'affaire، نتوما تكملوا هاد l'affaire، لان تيبقى القرار الاخير ديال السيد وكيل الملك او السيد وكيل العام باش نعرفوا هاد القضية هذه. غتكون قضية عند الدرك وتولي عند البوليس، وتكون عند البوليس وتمشي عند الدرك. هنا ما كاينش هذيك تحديد السلطات، لان هو اللي تيشوف وتيشوف وتيقول هذه تمشي هنا هذه تمشي هنا. لانه في بعض الحالات كنا خدامين حنا شي حوايج، شي affaire خدامين فيها، وتتكون البداية ديالها كانت عند الدرك وتنسلموها للدرك، او تتكون ما هو اهم في القضية عند الدرك الملكي تعطوها للدرك. وكما تتكون شي قضية كبيرة عند البوليس وفيها واحد القضية عندها علاقة بها عند الدرك الملكي، ولكن تما غير البداية ديالها، غير يلاه بدات من تما، ولكن هنا كبرات ولاو عندها بزاف خطوط، تياخذوا الامن. هادشي عادي. بقى بحثوا معاهم، لقاو، اعترفوا لانهم تسدوا بحال التلبس. مول الكاميو تبين بانه بريء. مول الكاميو جابوه، تلاقاو به في سيدي سليمان، مشاو تيقلبوا ما خاصهم كاميو، تيقولوا بان بغينا كاميو باش نهزوهم وحتى الغنم ما نقدروش نهزوهم من الغابه، حتى مول الكاميو ما غيجي عندنا الغابه، وحتى واحد ما غيهزنا يدينا البهيم الا لا غنخرجوها من ferme هنا باش يتيق، او غنخرجوها بشي courrier باش يتيق. جابوا هذاك نيته هو غيهزو صافي، ما عندوش نيه اجراميه ديال يسرق ولا ما يسرقش ولا كذا ولا كذا ولا كذا. انا نشوفوا هنايا الجريمة الاولى اللي شدوا فيها العساس وكتفوه، كيفاش جاوب؟ اش غيجاوبوا عليها؟ هاد العساس هذا اللي نتوما، شكون اللي قال لكم بان الغنم تما؟ شكون اللي قال لكم بان الغنم كاينه تما؟ النهار فاش تقصدوا الغنم، ان الغنم في ال courrier يكون مسدود عليه، شكون؟ ما يمكنش غتزدوا تما شفتوها. قال لهم لا، العساس هو اللي قال علينا، والعساس راه معانا، والعساس هو اللي صابنا الخطه، هو اللي حلينا الباب، العساس هو اللي قالنا غتجيبوا معاكم سكوتش ديروا ليا فمي، وغتجيبوا معاكم باش تغمضوا لي عيني شي زيف وشي قنبات تحزنوا بيديا. ولما جاو تجمعوا كاملين اتفقوا بانه قال له ودي خصنا نبينوا بانك راك تكرفستي. قال لهم واخا، يلاه كرفسوا لي الفيستا كرفسوها، قطعوا لي القميصه قطعوها، شي واحد فيكم يضرب لي شي ضريبة هنايا. ناض واحد خينا هز واحد العصا وهو يعطيه الطف، ضربوا الراس باش سال الدم، باش هو خلى داك الدم طايح وداك الشيء. واش الهضرة ديالهم صح؟ لما شافوا داك العساس لقاو من ذوي السوابق وتعرف هذوك في الحبس، وهو اللي طاحت عليه الفكره، هو اللي مشى اتصل وتعرفهم تيسرقوا البهيم وجالسين في ذوك الدواور تما، ومشى اتصل بواحد وكل واحد اتصل بواحد وقال لنا جيو ديو البهيم وضربوني كتفوني وخلوني هنا وحساب بيناتنا. وقال لهم هذا البهيم هذا النوع هذا اللي هو الحولي كيضرب 1000 درهم، 5000 درهم، 6000 درهم، قال لهم ما يتباعش لكم الا في الشمال، ديو تطوان ولا طنجه. تيبغيو الحولي الكبير تما، وتما كان غيديو من الحاج، كان غيبيعوا في عيد كبير. قال لي دفعوهم جملة ورجعوا في حالكم. وعطاهم ما يثبتهم، عطاهم ما يثبتهم بثلاثه، عطاهم ما يثبت بان السيد كان معاهم، ها القهوة فين جلسوا، ها القهوة فين جلسوا، ها القهوة فين جلسوا. لما بحثوا في واحد جوج مقاهي تيلقاو بانه كان تيجلس معاهم في القهاوي، surtout الايام الاخرى كان تيجلس معاهم الوقت اللي ما تيكونش خدام وتيجلس مع هذوك، وعرفوا هما عرفوا. وفي المواجهة غلبوا، واخا حاولوا ينكروا داكشي، وفي الاخر لم يجد بدا من الاعتراف. لا لا، الشيء اللي عطى الله ان مجرم تيبقى مجرم، رغم ان الحاج جابه وعطاه البايم وعطاه مهمة كلفوا بها، وبانه غيكون عنده حولي كما قال الحاج، قال لهم داس معاه بانه خا نخلصوا الحولي ديال العيد الكبير غيكون من عندي وهذا وهذا. شغل الفكرة طاحت عليه، هو اللي طاحت عليه الفكره، هو مول الفكرة ديال السرقه. ولكن هذا ما يمكنش نقول مثلا هما بريئين، لا لا، هما الفكرة ولكن كيف كيف، جريمة وحده وكل فيها كيف كيف، جريمة مدبره، خدموها كاملين وداروها كاملين وسرقوا كاملين وخداو 10 سنين ديال السجن كاملين. ومن هاد وبقى واحد هربان، قلنا واحد بقى هربان ما تشد شيء. واحد النهار تقدمات الشرطة القضائيه، تقدمات للدائره، يا ربي، تقدمات وتتغوت في الدائره، تقول لهم سرقوا لي بنتي، سرقوا لي بنتي، سرقوا لي بنتي. مراة كبيرة وتتبكي وتتغوت وتتضرب على حوايجها وحالتها حاله. ديك المراة تيقول الاخوان اللي كانوا بعيد المكان، كانت معها واحد البنت، قالت لهم انا غير جارتها ساكنة حدانا مسكينه في الدوار. وتقول شكون هاد البنت اللي سرقوها؟ تقول لا راه ضروبه، ضروبه بقرة ضروبه. عرفتوا الضروبه؟ هي كما قال لي واحد بغى يشرح لي الضروبه، قلت الضروبه تعرف الضروبه؟ قلت له باش نعرفوا الضروبه من البقره؟ قال لي الضروبه ما مزوجاش والبقرة مزوجه. هذه مستملة هذه ضروبه. بقات هذيك السيدة تقول لهم بنتي. ديك البنت شرحت للبوليس، قالت لهم ودي راه هذه المراة كانت عندها واحد البقرة، وديك البقرة ولدات، من ولدات ماتت ديك البقره، وهي شدت ديك، هي عايشه مسكينه بوحدها، شدت ديك العجلة الصغيرة اللي هذا وبقات مربيها، ولات تترضعها بالرداعه، تشري الحليب وترضعها، ولات ديك البقرة تمشي معاها، تمشي تجيب العواد، تمشي بجنبها غدا. وتعرفت في ذاك الدوار، الدوار تيقول لها ها بنتك جاية تتلقى لك. وديك الضروبه شاده ديك المراة حتى كبرت ديك الضروبه وهي معاها، تعرفات بها. بحال دوك الناس تنشوفهم تابعوا خروف، تيربي خروف، تيبقى تابعوا في الزنقة خروف ولا كذا ولا كذا ولا كذا. تيقولوا الناس ولات تتهضر هي وياها. اي ان المراة بقات تهضر مع ديك الضروبه. حنا تنعرفوا بعض الناس عندهم حيوانات عزاز عليهم، عزاز عليهم، تيهضر معاك بحال تيهضر معاك، بحال تيفهموا، بحال تيهضر معاه، تجيك عجب تيهضر معاه. مثلا عنده كلب مربيه وتيقول لك يلاه خرج، سير جلس تما، اجي تاكل، تحرك من هنايا. هاد الكلمة تيبقى يردوا، هاد الهضرة تيبقى يردوها ديما الكلب، ان هضره محدوده، الكلب تيولي يفهمها، اجي تاكل، اجي تاكل، تيعرف بان الماكله، يلا خرج جلس ليه، يلا ناس ناس ناس. واحد اللغه، واحد الكلمات تيجمعهم الكلب وتيولي يعرف الصوت ديال مولاه. انا كان عندي واحد الكلب، وذاك الكلب عزكم الله لما كنت في السيمي، الفروق ديال المتجوله، la compagnie mobile d'intervention، تعرفوا الاخوان، كنت في السيمي وكان عندنا la chenille ديال الكلاب. ال chenille هو الفرقة الخاصة بالكلاب، brigade canine كما تقولوا دابا، الفرقة خاصه. وواحد السيد سميتو مشيش، احسن maître chien كان عندنا في المغرب في البوليس. الاخوان اللي تعرفوه في السبعينات، الثمانينات وبداية التسعينات، والله ما عرفتو فين مشى. كان دوز stage في الخارج، امريكا، وجا ودوز عاوتاني دوز في المانيا وجا، وكان هو المربي ديال الكلاب، المدرب ديال الكلاب البوليسيه ديك الساعه. كان مشهور. وكنت انا ديما تنرغبو، كنت عايش بوحدي، دارنا في مدينة ولا في مدينه، كنت نرغبو تنقول الا شي كليب، عطيني شي كليب، الا عنده بزاف كلاب، الى ولدو الكلاب. وكان كيفاش هاد الكلاب كانوا هما اولا لما الكلب، الكلبه، واش حنا فين دخلنا في الموضوع؟ معليش. لما الكلبة تتولد واحد، جوج، بعض المرات ثلاثه، ياك؟ كان الناس ديال ديك la chenille، الناس ديال اللي مكلفين بالكلاب تيعزلوا الاول. الاول تيخليوه يخدموا به، يدربوه باش يولي كلب بوليسي كما تنقولوا، والاخرين تيعطوهم، لان ذاك الاول حتى لو ولدت الكلبة في الليل، هذه غير نصيحة نوريها لكم، لا الكلبة ولا القطه، بلا ولدت في الليل، باش تعرفي اللي تولد الاول، تقدر تنوض الصباح، واحد الصباح يلقى الكلب والكلبه والده ثلاثه. ولكن باش تعرفوا الاول، الاول هو اللي تيتحرك بزاف، تيطلع فوق خوتو وتيتحرك وتيغوت عليهم وتيتحرك، تيعرفوا ديك الحركات ديالو، تيحيدوا داك الاول. تيكون هو intelligent، تيكون تيفكر مزيان، تيخدم هذاك، تيصح الخدمة كما تنقولوا. حتى في القطوط ذاك الاول تيكون فايق على الاخرين، très intelligent على الاخرين. قدر الله، سبحان الله، عطاني واحد كلب من دوك التاليين، ما عطانيش الاول، الاول ديال الخدمه، عطاني الثاني. وانا هذاك ربيته، كان عندي، ولكن حيت غير انا وياه في الدار، يوم غدا يوم غدا، من كبر وليت تنهضر معاه بلغتنا هكا عاديه، ولفتو، اجي مالك، صافي جلس، دوز هنا، دوز هنا، اجي تاكل، اجي ادخل، يلا ادخل. هكا تنهضر معاه، ولا الكلب تنتعامل معاه هكا. هذيك السيدة علاش جبنا الهضره؟ parce que هذيك البقرة تيقولوا الناس ديال الدوار ديك الساعه، كما جاني من الناس اللي عطاوني هاد المسطره، تيقولوا لهم الناس كما قال لك السيده، غير الموت ديال راه لاصقه فيه هذيك العجله، تتخرج بها وتجي بها وتمشي بها للحانوت وتجي من الحانوت وكذا كذا، حتى انها كانت تطلب نهار تيبغي يمشي للسوق واحد مول البيكوب، تتقول لي ما نخليهاش، نديها معايا للسوق. وكانت مشهورة في الناس في السوق، تيشوفوها تبع عجله وسط الخضاره. هذا تيقول عندك تاكل تما، عندك هاك، يعطيها هذا الربيع، هاك يعطيها كذا. والمرات شهرات مولات الضروبه تيقولوا الناس، ولكن هي تتقول لهم بنتي. وتسرقت لها هذيك واحد الليلة وجات تتحمق وتتغوت على البوليس، ومع ديك البنت اللي شرحت لهم، وبدا البحث كيفاش تسرقات، ما تسرقات، كيفاش تسرقات. ولكن خرج واحد السيد وجا وعطى معلومات، قال لهم شوف، انا هاد المراة بقات فيا، ولكن انا عرفت شكون اللي دا هاد البهيمة هادي وعرفت شكون اللي دا هاد البقرة هادي. ناضوا قالوا لي وعطيها لنا اقرب الاجل، لان المراة في واحد الحاله، لانه كما قال لي العميد، قال لك الا ما لقيناش تقد تموت ديك المراه. الحالة هي تقول بنتي، ما بقاش تهضر كضروب، ما بقاش تقول بنتي، تقول بنتي. ومشاو تيبحثوا لخينا ولقاو عليه القبر، لقاو عنده الضروبه، لقاو عليه القبر، لقاو عنده الضروبه. ومن غير الصدف تلقاو هذاك هو اللي كان مع هذيك المجموعة ديال الغنم، هو اللي بقى هربان. هما تشدوه مشاو للحبس، هو بقى هربان ولا تسرق من جديد وهجم على ديك المراة وتلقى عليه القبض وردوا ديك الضروبه. تيقولوا الناس اللي انتقلوا لعين المكان، تيقولوا الضروبه من شافت المراة وحلوها وجات تجري، بقاو بعض الشرطيين، بعض الناس واقفين تيبكيو، تيشوفوا كيفاش ديك الضروبه تتعامل مع ديك المراة، تتلحسها وتطلع هكا وتتطحاو والمراة تتعنق فيها. هادشي تيوقع وهادشي جميل ولكن غريب. غير هو الحيوان كما كان حيوان، اوف، والله يحببهم لينا، ما تنكرهم شيء. على اي ومن القصص اللي غنختم بها دابا هي واحد النهار كنا شدينا واحد العصابه، ولكن نحيد عليا كاع الصراخ ديال الشفار ديال الفرقش. واحد النهار كنا شدينا واحد العصابة تسرق البهايم، وكانوا هذوك العصابة سرقوا لواحد المراة ثلاثة د البقرات. وكنا شديناهم، ولكن لقيناهم باعوا دوك البقرات، ما عرفت فين مشاو دوك البقرات، باعوهم في شي سوق. ولكن قالت لنا واحد المرة واحد الكلمة ما بغاتش تنسى ليا، وقالت مسكينه، قلت لي ما وليدي خليو لي غا وحيده، غا وحيده نعطي بها الحليب لهذا المعوق، نسخن بها حليبه ونعطيها لهذا المعوق. قالت هو يضربني واحد، وقيل عينها كانت زرقاء وضربها، قالت هو اللي ضربني هنايا. بنات سيري تنعسي، وداو بثلاثه، ما تيرحموش السراقه ديال الفرقس، ما تيرحموش. كنا شديناهم وجبنا ديك المراة وواجهناهم معاهم، وقالت لك هاد الضربة سيدي راه ديال هذا اللي ضربني، وبدا باعوا لي بهايمي. قلت لهم خليو لي غا وحيده، وما رحموهاش، غير وحيده ما رحموهاش، ومصاوب 15 عام ديال الحبس، 15 عام. نتمنى من الله هاد الجريمة تعجبكم، وسنة سعيده، والسلام عليكم ورحمة الله.